السلام عليكم شباب. donc بالنسبة للبريزات، بزاف الناس يتشكاو من العوجي ديال البريزات. تيكون ال prise بحال هكذا، ديما نديرو ديما نعوج، اما في اليسار اما في اليمين. حبذا كون نلصقو البواطه تكون ميزان والبريزات تحطو ميزان. وبالنسبة لل technicien ديما يكون عنده واحد ال niveau، واحد الميزان niveau باش يبقى يقاد المستويات ديال البريزات. بحال دابا هاد ال prise هذا نشوفو ال niveau ديالو فين، يعني هابط بزاف. راه هاد ال joint هذا ديال الزليجي هذا راه niveau، يعني كل ما عندوش الميزان يخدم على هاد ال niveau ديال الزليج هنايا. donc غادي نحلو هادشي هذا، نحلوه ونعاودو نقادو ان شاء الله كامل. هاد la marque هادي بالضبط، هاد la gamme ديال هاد الشركة هادي، انا بعدا contre، بعدا كاينه ما عنديش معاها، ما تنحملهاش، الخدمة فيها ما مقاداش مزيان par rapport les autres les l'autre marque. صراحة هاد la marque ما عنديش معاها بزاف، فيها بزاف ديال الخدمة. اي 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 اي. شوف الابداع، شوف الابداع، يا سلام. والله الا تريسين معلم التريسين هذا. واخا donc نحلو هادشي هذا. شوف الابداع كيفاش داير. هانت نحاس باش ما يمشيش عند الدراري يجيب معاه les vis ديال 6 سنتيم ولا ديال 7 سنتيم، يعني 4 60 لا 4 70. معلم زيادة على ذاك déjà مهرس واحد الزليجه هنايا. ما علينا، اذا نعاودو نقادو هادشي هذا ونكملو الفيديو. اذا من بعد ما قدينا ال niveau ديالنا هو كالتالي، شوية ديال ال décalage حنا نعاودو نقادوه. voilà donc قدينا ال niveau دابا مزيان correct، قاد على حقو وطريقو. حتى هادي الزليجه هنايا مهرسه، شوية défaut هنا في الزليج، donc تتقطع ما كانش مزيان. نكملو دابا نلصقو ال cadre décor ديالنا. شدي أستاذ، شدي هكا، نخدم بجدين، وليت نخدم بجدين. مزيان اللعيبة ديالنا، نلصقو les vis ديالهم. هاد الخدمة النهائية هي هادي. voilà بقينا شوية défaut هنا، ندير واحد شوية ال ciment بيضاء هنا ونضربو ونستروه وصافي. بعد ما نديرو قطعة من هنا وقطعة من هنا نفينيهم هادشي اللي كاين، ومرحبا بكم.